خمسة بالصير قرية حميدية 22/5/2013 اشتباكات بين كتاب أهل الأثر وبين الشبيحة والمصيرية في قرية غسانية. الله أكبر الله أكبر. هادي واحد هادي فهد وين بيتك هناك نفسه؟ يلا يا شباب يلا يلا ما بنلعب يلا وين ابو النوس؟ تعال ابو الروسي ابو عبيده هلا تطلع بالتشان جبتها كلها والاخيره ليك اعطيتك اخيره يا زلمه لك مش هناك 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 وين الزخيره يا زلمه وين الله اكبر الله اكبر والله بس زاوية الدكان طالع لي المشكله معي ذخيره معي بالمزخر معي بالمزخر طالعوا عم يتقدموا هي وعم ذخيره ما حدا عم يرد علي هيك حاجي ابو علي حاجي ابو علي هدي يا شيخ غطي له هذا الشاب الصغير بطل النغر بالدار يلا شو غطي له غطي له غطي له ابو علي يلا روح يلا واحد اثنين ثلاثة يلا روح الله يحميك لا لا مو شبك يا اخي انا اعطينا مكانات خليك وراك جالي يلا يلا جالي يلا جالي الله اكبر الله اكبر الله اكبر متابع جبهة الاطفال والتنمية 22/5/2013 خمسة الصيف قرية حميدية في اشتباكات مع قرية غسانية انا مش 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 انا